بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، ومن علامات الفعل قد كقسم الكتوتشوست عنده قدنا قد يميلوك المكباتنا كون بفيد تاء التأنيث الساكنة أيتنال بكفل شدس بكفل شبات السين سوف أيتنال سوستن يعمل كت يأينا. ومن علامات الفعل قد كأند جملة استكالوك على تمكاكل عند المزن يهكال فعلنا وين مقصنا ولا مالت كمن التكام باتو ملكتوش عند قدنا يعني قد مقباتنا مستاليو تلا ما يتنموكر. قد يصدق الكذوب بتقام يمي واشي سوى ألف ألفو ونتلي ناقر شلال قد مالت ألف ألفو يمي الناقر يتاكمال تقليل لتال تقليل قد يمي لو قال بأند جملة وسط تقليل ألف ألفو بكلل ما لا تجنه ألف ألفو يميل معنا تكيت يميل معنا نقر الله معلم وينم تكثير يا سيال بزوج زي ما لا تليهون شلال عند كونتكست عند أودو عند سياق يهونال يهم يهونو بفعل المضارع قاسي يهونو حالا في ألوان قس قاسي متى يصدق ما لا تنقر الله ودفتنا ودرجت والتنا ونم يصدقوا ينقر السنة لا تنقروا الجرسم أونات ينقر يصدقوا قد يصدق الكذوب قد يصدق الكذوب كذوب بتاموش تعملتنا كذب يميلو مبالغة يميبال الله هي سوبرلاتيف كومباراتيف من اللوائنة ديجري اللو قالنا الكذوب كذوب هي ميزانو باترنو غفور ستلو بتام مهاري مالن اجيك مهاري باترنو تمسا سين كفور ستلو اجيك بتام كهدي مالتن كافر كملو كفور جاهل كملو جهول اياش باترنو تمسا سين جهول بتام كجهل يبلتن ظلوما جهولا الى ظلوم ظالم كملو ايه كذوب مالتن كاذب كملو بتام وشات حمله مالتي يمن التكام بتقالنو مبالغة يبالغ بالعربية بتام نقرو كف على دقري على ولا مالتنا قد يصدق الكذوب بتام يمي عشسو قد بزيه كونتكست بزيه أوت بزيه الجواب بزوج زي اللي تونات عاتشيلم ما جمتي تشالل سلازي ألف ألف فونو معنا مالتنا قد يصدق الكذوب بتام يمي عشسو ألف ألف فونات لينا قري شلال سلازي يصدق فعلنا ونلال ولكن يوم سالي لما يتنمكر قد يجود البخيل البخيل نفوق سستام سو مالتنا بخيل قد يجود ألف ألف يلقس يجلال قد يجود يجود قد يجود يلقسال سستام كونا يلقس منه يمي طبق وسلازي كزي اگر يمي قاتش نگر سلوانا ألف ألف يمي المعنى نو يا الله تكاد مالتنا قدي أودو كونتكستوز سياقون هي من قرن تقليل مهونان تكثير مهونان مالان سلسدا مال فالفو إلى كسال بتامي معاش سال فالفو نتي نقرال سلزي يصدق يملو قال بمجمرة جملة وسط فعلنا ملكتو قد يمل قال قد موت قبطال بولتن قد يجود البخيل سنن قد يملو قال قد موت لقبا يجود يملو إلى كسال يملو فعل مهونون مواقع تشالان قد ينال المجتهد بغيته قد ينال المجتهد بغيته بزوك زي برتتو يمسارا على معون قبوني مثال قد ينال المجتهد بزوك زي نوزي قد ينال المجتهد اياتو قد ينال المجتهد بغيته بزي جملة وسط قد ينال المجتهد بغيته قد ينال المجتهد بغيته برتدي مش راسو الف الف يبال بزو كزينا يبال قد يفعل التقي الخير الله نمي فراسو ملكام سراوتين يا بزال لنلالن ببزات ملكام سراوتين سرا قد يفعل الف الف يسرا لا دلل بزو كزيرا التقي الله نمي فراسو بزو كزي ملكام سراوتين يسرا لنلالن تقليل يمتى تقم ببتم بوتا وشالو
تقريب تقريب لمسالي قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة مالت صلاتها لتقوم درس درسها القربوال قربوال قد مالت الشمس إلى الغروب يبانا صحاي لتتألك قربال لك متام انت لا يالك لتقرب لتقبع يالك قد مالت قد قامت الصلاة نزي مقربني اسايو قد قامت الصلاة مالت برغت صلاته بزيا قد قامت بميل بات جي سويو وين مؤذنو اذان ادراجي صلاته التقوم قل ليسجد قربال بقى تكيت عند دقيقه ولا دقيقه اني قرب له مالت سلا تفلقه ذلك قد قامت قامت يميلو فعل حلافي جي سلوونه حلافي جي قا ستون دغمو تقريبا تاسايالك اسكون سنا ينبرو تقليلنا تكثير نبر كفعل المضارع كفعل الماضي قادغمو تقريبا ويم تحقيقا قد افلح المؤمنون مؤمنوچ برغت فلاغوتاچون اغانيو برغت سكيتاما هونو تحقيقا هي قد افلح المؤمنون قد قامت الصلاه سنلغن صلاته ليسجد قربا عندما لتاچن نو قد قامت سلازي تقلل سنادرغو اسكون ياياناچو مثال من علامات الفعل قد كفعل ملكتوش مكاكل عندو قدنات وتدخل على الفعل الماضي فتفيد التحقيق او التقريب كهلافي قصوش غا تغبانا التحقيق والتقريب تتكمالك درجتو برجت تكناون ولا مالت وينم درجتو لكناون قربال يميلون معنا تيزالت وتدخل على الفعل المضارع فتفيد التقليل او التكثير بفعل المضارع قاعد كجباش دغمو الف الف وينم بزو جي يميلون معنا تقليل وينم تكثير تتكمالك معنا سلازي كغس ملكتوچ وسط اندو كغسوت قدمو قد مغباتنا قد حلافي غس وينم الفعل الماضي الفعل الماضي لا يشد قبا درغيتو برغت انينت مفصمون تحقيق وين يدرغيتو مفصم يا غزي مقاربون التقريب تجلصالچ قد كحلافي غزي غسغا ستمتا حلافي كالهون غسغا ستمتا كفعل المضارع غا ستمتا مالتاچن نو كسو غا ستغبا دغمو درغيتو الف الف مفصمون تقليل اناسا مهونون يسايال يدرغيتو مفصم هنيتا وين درجيتو بتدغاغامي مفصمون التكثير تجلصالچ مالنا يا زاريو تمهرت اندايبزا زي قال ما كون موكرالن هذا صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد